بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبنائي وبناتي طلبة الطب سنة أولى جامعي، نواصل مع الدرس الذي بدأناه المرة الماضية، وكنا درنا لا بريمير بارتي هو تاع السيستم نيرفو فيجيتاتيف. المرة الماضية كنا درنا لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف افيك لو سيستم نيرفو سامباتيك لا بريمير بارتي، واليوم ان شاء الله رايحين نكملوا لا دوزيام بارتي واللي خاصه بالسيستم سيستم نيرفو باراسامباتيك. كنا قلنا المره الماضيه ان لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف ينقسم الى اثنين، السيستم نيرفو سامباتيك اي باراسامباتيك. تكلمنا عن السيستم سامباتيك وكنا شرحناه بكل تفصيل. اليوم ان شاء الله راح نتكلموا على لو سيستم باراسامباتيك، ونبدو مع اول ديابو في الخاص بهذا لو سيستم باراسامباتيك. الديابو الاول في السيستم باراسامباتيك هو يتكلم على لورغانيزاسيون دو سيستم باراسامباتيك. في لورغانيزاسيون دو سيستم باراسامباتيك عندنا نبدو دائما مع كما بدينا المره الماضيه لوريجين تاعو. نتكلموا على لوريجين كما قلنا المره الماضيه هو كرانيو ساكري. l'origine تاع السيستم باراسامباتيك سي بلو سامبل كو سيل دو سيستم نيرفو سامباتيك، يعني اكثر بساطه من ناحيه لا ستركتور اناتوميك، اسهل من ناحيه البنيه تاعو. وكذلك قلنا لوريجين تاعو سي كرانيو ساكري. ننتقلوا للديابو الثاني، النورون بري غونغليونال. قلنا انه السيستم في السيستم سامباتيك كاين الغونغليون، كاين نورون بري غونغليونال، ومن بعد يجي لو غونغليون، ومن بعد يجي لو نورون بوست غونغليونال. كذلك في السيستم باراسامباتيك نفس الشيء، نفس التقسيم. الكاركتيرستيك تاعو كاين دوبل نورون، بين النورون والنورون كاين غونغليون سامباتيك. النورون الاول يسموه نورون بري غونغليونال، النورون الثاني يسموه بوست غونغليونال. هذا رانا في السيستم نيرفو باراسامباتيك اللي كيما السيستم سامباتيك نفس التقسيم. الفرق هنا في البنيه في الاناتومي لا ستركتور اناتوميك، ان النورون بري غونغليونال في السيستم باراسامباتيك يكون تري لون، يكون لون يعني طويل بزاف، عكس ما شفنا في السيستم سامباتيك. هذا احد الاختلافات اللي بين لي دو سيستم. في النورون بري غونغليونال اي لون ايمرج لي اكستريميتي اوبوزي او سيستم نيرفو سنترال، جاي الجزء تاع النورون ينطلق من السيستم نيرفو سنترال ثم ينطلق نحو الاورغان سيبل اللي هو العضو اللي راح ياثر فيه. طبعا بري غونغليونال، من بعد يجي غونغليون، ومن بعد لو غونغليون يجي لو نورون بوست غونغليونال. هناك قلنا كاين جزئين اللي يخرج منهم لي نورون تاع السيستم باراسامباتيك. ما هما الجزئين هذو اللي قلنا المره اللي فاتت وسمينا عليهم لو سيستم باراسامباتيك؟ سيستم باراسامباتيك كنا سميناه السيستم كذلك نيرفو كرانيو ساكري. على سميناه كرانيو ساكري لانه لي نورون تاعو يخرجوا من منطقه لو كران ويخرجوا من لا ريجيون ساكري في لو راشيس، في العمود الفقري، في لا كولون فيرتيبرال. لا بارتي الاخرى خلاص هي نسموها لا ريجيون ساكري، يخرجوا منها لي نورون تاع باراسامباتيك، ويخرجوا كذلك من لا بارتي العلويه سوبيريور اللي جايه في لا ريجيون دو كران في لو ترون سيريبرال وين الجذع تاع الدماغ. لي نورون بري غونغليونال قلنا سي تري لون، ويروحوا نحو يشكلوا مع الغونغليون، نورون بري غونغليونال مع الغونغليون يشكلونا سينابس، مع الغونغليون يشكلونا سينابس. ثم يجي لو نورون دوزيام نورون بعد الغونغليون اللي يسموه لو نورون بوست غونغليونال. الميزه اللي في السيستم باراسامباتيك اللي تختلف على السيستم سامباتيك هو انه الغونغليون، انه لو نورون بوست غونغليونال جاي بري دو لورغان سيبل، بري دو لورغان سيبل او à l'intérieur de l'organe cible. معناها يجي نورون طويل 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 لون تري لون،
ومن بعد يجي الغونغليون، ومن بعد يجي بعدو نورون صغير بعد الغونغليون. الغونغليون يا اما يكون بالقرب بري دو لورغان، يعني العضو اللي راح ياثر فيه لورغان يسموه ايفيكتور ولا سيلول ايفيكتريس، ويكون في الداخل الانتيريور دو لورغان، يعني داخل العضو بعد لورغان او بري دو لورغان. يعني نورون بري غونغليونير تري لون اي بوست غونغليونير تري كور. النورون بوست غونغليونير راح يشكل كذلك مع لا سيلول ايفيكتريس، مع الخليه اللي راح تتاثر بالسياله العصبيه هذه او لا ترانسميسيون نورولوجيك اللي جايه من النورون، يشكل معها سينابس. دونك كاين سينابس بين النورون بري غونغليونير اي لو غونغليون، اي اونتر لو دوزيام نورون اللي هو بوست غونغليونير اي لا سيلول ايفيكتريس. ننتقلوا الى الديابو اللي بعدو، و نفس الشيء. يعني الديابو اللي بعدو رانا نهضروا على النورون بوست غونغليونير، قلنا راه تري كور ويشكل سينابس افيك لي سيلول ايفيكتريس. هنا فقط نهضروا على لوريجين تاع كرانيان. في لوريجين كرانيان عندنا دو بارتي اللي يخرج منهم سيستم باراسامباتيك، دو بارتي كرانيو يعني الكران، اي لا بارتي الاخرى هي لا بارتي ساكري اللي قلنا له فيلوراشيس. في الكران وين نلقوا هذا لي نورون تاع الباراسامباتيك، ونلقوهم في لي نورون بري غونغليونير خاصة، وين نلقاهم سون سيتوي نلقوهم في لي نير المعروفين اللي موجودين في لوريجين تاعهم كرانيا. هما 4 ونعم هادو حاولوا تحفظوهم. عندنا لو نير 3، لو نير 3، عندنا لو نير 7 9 et 10. 3 7 9 et 10 هادو 4 تاع لي نير اللي يكون يمشي فيهم لي نورون بري غونغليونير اللي تابعين سيستم باراسامباتيك. ما هو الفرق؟ عندنا لي بير كرانيان يسموهم لي بير كرانيان اللي هما الاعصاب، هادو لي نير هادو اللي خارجين من سمينهم كرانيان اللي تاع الجمجمه، خاصه 3 هادو. عندنا لو 3 لو 7 لو 9. 3 7 9 هادو لو رول تاعهم ينيرفيو سي لينيرفاسيون دو لا تيت. كل لي زورغان اللي موجودين في لا تيت رايحين يروح لهم هادو 3 اللي هو لو 3 لو 7 ولو 9. في لو 3 7 9 هادو لي نير كرانيان، هادو لي نير لي بير كرانيان يمشي فيهم لينيرفاسيون تاع الباراسامباتيك تاع الراس تاع لا تيت فقط. يبقى الرابع واش قلنا هو لو 10. عندنا 3 7 9 الراس، و لو 10 يروح يدير لنا لينيرفاسيون تاع الثوراكس اي لابدومين. راح يدير لنا هذا راح نشوفوه موجود في ديابو اللي بعدو. لو 10 مسؤول على لينيرفاسيون تاع لي كافيتي توراسيك او ابدومينال. واش معنى الكافيتي توراسيك او ابدومينال؟ يعني الكافيتي توراسيك اللي هي الجذع، كل ما يوجد في الثوراكس في الصدر لينيرفاسيون تاعو تجي من لو نير رقم 10، لو نير 10 اللي يسموه كذلك البنوموغاستريك او لو نير فاغ. هذا لو نير 10 ولا لو نير بنوموغاستريك من بعد تعرفوه. هنا في الدرس رانا نقولوا لو نير 10 فقط. هذا راح يمد دي برونش ودي فيسو واعصاب لي زورغان اللي موجودين في لا كافيتي توراسيك. واش نعرفوا لا كافيتي توراسيك؟ كاين لي بومو الرئتين، كاين لو كور القلب، وكاين لوزوفاج اللي هو المريء، وكل لي زورغان اللي موجودين في الثوراكس لي برونش سامباتيك ولا لي نير باراسامباتيك. لي نير باراسامباتيك يجوا من هاد لو نير 10. اما لي نير 3 اللي ذكرناهم قبل، 3 و7 و9 اللي هي 3 و7 اي 9، هذوك رايحين يديروا لنا لينيرفاسيون تاع لي زورغان اللي موجودين في لا تيت. هذا واش عندنا بالنسبه لا ريجيون كرانيان او لوريجين كرانيان. بالنسبه لوريجين ساكري الثاني كذلك تخرج منها دي نورون. هاد دي نورون يكون لوريجين تاعهم او ايميرج وين؟ دائما في لا موال ايبينيير، لا بارتي ميدولير دو لا موال ايبينيير، نفسها كيما قلنا في السامباتيك اللي هي قلنا سي دورسو لومبير. هنا لا، في الباراسامباتيك لا ريجيون لوريجين ساكري جايين في لو سيغمون ميدولير تاع اس 2 اس 3 حتى اس 4.
اس 3 اس 4. وشنو اس 2 اس 3 اس 4؟ هادو لي فيرتبر ساكري، منهم يخرج في داخلهم كاين لاموال ايبينيال. لا بارتي ميدولار تاعها هي المسؤوله على الباراسامباتيك تاع لا ريجيون الزوجه، خاطر قلنا كرانيو سي ساكري. هادو تاع لوريجين ساكري راح كذلك يبعثوا انيفاسيون دي زورغان اخرين، اعضاء جايه خاصه كيما لا فيسيل مثلا او لي زورغان جينيتو. نمروا للديابو اللي بعدو ونتكلموا على لا ترانسميسيون. لا ترانسميسيون كولينيرجيك. ما هي لا ترانسميسيون؟ ترانسميسيون هنا رانا نهضروا على التواصل، الاتصال او النقل العصبي. لا ترانسميسيون كولينيرجيك تاع لو سيستيم نيرفو باراسامباتيك. اولا سي لو نورو ترانسميتور. ما هو تاع السيستيم باراسامباتيك؟ كيما واش قلنا في السيستيم سامباتيك؟ قلنا نورادرينالين اي ادرينالين. هنا عندنا لو نورو ترانسميتور. ما هو؟ سي لاسيتيل كولين. سي لاسيتيل كولين. لاسيتيل كولين هذا هو لو نورو ترانسميتور، معناه هو النقل العصبي. هذا سبستانس هو المسؤول على النقل العصبي في لي نورون تاع السيستم باراسامباتيك. لاسيتيل كولين هذا منين جا؟ منين تصنع؟ وين لا سينتيز تاعو؟ لا سينتيز اي ستوكاج تاع لاسيتيل كولين يتم او نيفو دو ميتوكوندري. كاع وين كاين لي ميتوكوندري، لي ميتوكوندري هما يتصنع لا سينتيز تاع لاسيتيل كولين ici au niveau des mitochondries et le stockage كذلك في الميتوكوندري. معناها الصنع تاعو في الميتوكوندري والتخزين تاعو في الميتوكوندري. لا ميتوكوندري لكن à partir de quoi؟ à partir de substance يسموه l'acétyl coenzyme A. l'acétyl coenzyme A et la choline هادو زوج. l'acétyl coenzyme A et choline مع بعضهم هما اللي راح نعطينا لاسيتيل كولين سو لانفلونس دونزيم. كاين واحد انزيم يدير التفاعل تاع لاسيتيل كولين، لاسيتيل كونزيم ا اي كولين، ويعطينا لاسيتيل كولين. هذا الانزيم يسموه كولين اسيتيل ترانسفيراز او سي ا تي. كي نسمعوا سي ا تي، سي ا تي هو الانزيم اللي يدير التفاعل بين لاسيتيل كونزيم ا والكولين والكولين ويعطينا في الاخير لاسيتيل كولين. وين يتم هذا السينتيز؟ قلنا في الميتوكوندري، في الميتوكوندري. وكذلك الستوكاج تاعو. هذا بالنسبه للنورو ترانسميتور. مازال نبقوا مع لاسيتيل كولين في الديابو اللي بعدو. هذا لاسيتيل كولين اللي هو ترانسميتور او ناقل عصبي، وين نوجدوه؟ نلقوه السيستم في السيستم نيرفو باراسامباتيك. وين راح نلقوه؟ في الغونغليون، في النورون بري غونغليونير اي بوست غونغليير. معناه كي نجيو السيستم نيرفو باراسامباتيك في النورون بري غونغليونير اي بوست غونغليونير راح يسكريتي لنا يسنتيزي كو لاسيتيل كولين، لاسيتيل كولين. ولكن في السيستم سامباتيك ثاني كما قلنا المره الماضيه، في السيستم نيرفو سامباتيك قادر نلقو لاسيتيل كولين. وين راح نلقوه؟ في البري غونغليونير. في السيستم نيرفو سامباتيك راح نلقوه في البري غونغليونير دائما. في السيستم نيرفو باراسامباتيك نلقوه في البري غونغليونير اي بوست غونغليونير. اما في السيستم سامباتيك راح نلقوه فقط في بري غونغليونير، واحيانا كالكو سيلول بوست غونغليونير. كالكو سيلول بوست غونغليونير كما قلنا المره اللي فاتت. ما هي؟ قلنا الخطره اللي فات في بوست غونغليونير اون كونتاكت افيك لي غلوند سيديروبار اللي هي الغدد العرقيه et les vaisseaux et les muscles squelettiques. Donc système nerveux parasympathique, neurones préganglionnaires et postganglionnaires, c'est l'acétylcholine. Système nerveux sympathique, neurones préganglionnaires, acétylcholine, et quelques cellules postganglionnaires en contact avec les glandes sidéropares, les vaisseaux et les muscles squelettiques. نمروا الى لي ريسبتور. كملنا مع النوروترانسميتور، كملنا مع لوريجين. دونك لي ريسبتور هي المستقبلات تاع هادو لاسيتيلكولين اللي في الباراسامباتيك، سيستم باراسامباتيك. عندنا في لي ريسبتور كلاسي اون دو جروب. عندنا مجموعتين في لي ريسبتور تاع الباراسامباتيك. ما هما؟ عندنا لي ريسبتور نيكوتينيك جاي من نيكوتين كيما النيكوتين تاع الدخان، ريسبتور نيكوتينيك، et récepteur
ريسبتور مسكارينيك. كاين زوج اون كلاس اون دو جروب ريسبتور نيكوتينيك ريسبتور مسكارينيك. الا تذكروا واش قلنا في السيستم سامباتيك، عندنا لي ريسبتور، عندنا جروب تيب الفا اي بيتا، عندنا الفا 1 الفا 2 بيتا 1 اي بيتا 2. هنا لا، عندنا دي ريسبتور يسموهم نيكوتينيك اي ريسبتور مسكارينيك. هادو لي دو تيب دي ريسبتور مسمينهم على دي سبستونس اكزوجين. هاد لي سبستونس ما يخرجوش من لي نورون في حد ذاتهم، ولا جو مسمينهم على دي سبستونس خارجيين اللي هما نيكوتين اي مسكارين. نيكوتين اي مسكارين هادو دي سبستونس اكزوجين خارجيه على لو سيستم باراسامباتيك، لكن في ترابطهم لا ليزون تاعهم لا ريبرودكسيون مع بعضهم، يديروا ريبرودكسيون مع بعضهم، راح ياثروا، عندهم ان ايفي سور لاسيتيلكولين، عندهم ان ايفي سور لاسيتيلكولين. يعني هذا الترابط اللي مع بعضهم وهذا العمل لا ريبرودكسيون هي اللي تخلي لاسيتيلكولين يدير ليفي تاعو. معناها النيكوتين والمسكارين ماهمش نفسهم، يعني اكزوجين، ماهمش تابعين للسيستم سامباتيك، ولكن ياثروا على الاسيتيلكولين، خلوه يقوم بالدور تاعو. وين نلقوا هاد لي ريسبتور؟ راح نتكلموا على شاك ريسبتور وحده. نبداو بالريسبتور نيكوتينيك وين نلقوهم، اسوسياسيون تاعهم وين يوجدوا بعد، ومن بعد مسكارينيك. بالنسبه للريسبتور نيكوتينيك عندنا السيتوياسيون تاعهم راح نلقوهم سورتو لي نورون. بالنسبه للريسبتور نيكوتينيك هما الاولين، راح نلقوهم سورتو لي نورون بوست غونغليونير تاع بوست غونغليونير سامباتيك اي باراسامباتيك. لا سيتوياسيون تاع ريسبتور هادو مش في لي زورغان سيبل، نلقوهم في لي نورون، ممسحوش من النورون بوست غونغليونير سامباتيك، ونلقوهم في النورون كذلك باراسامباتيك. شوفوا حنا هنا رانا نتحدثوا على السيستم نيرفو باراسامباتيك الجزء الثاني، ومع ذلك لي ريسبتور نيكوتينيك هادو اللي رانا نهضروا عليهم جايين الموقع تاعهم في لي نورون بوست غونغليونير سواء سامباتيك او باراسامباتيك. وكذلك نلقوهم في لي سيلول برودكتريس دورمون. هاد لي سيلول برودكتريس يعني خلايا اللي تنتج الهرمونات في الغده، في لا غلوند ميديولو سيرينال اللي كنا تهضرنا عليها البارح، اللي قلنا الكظريه اللي هي لا غلوند اللي جايه فوق الكليه، لا غلوند سيرينال. نلقو كذلك هاد لي ريسبتور نيكوتينيك ونلقوهم في لا بلاك موتريس. هنا وين نلقو لي ريسبتور نيكوتينيك. لا مسكارين فتنا الديابوز اللي بعده. لا مسكارين ما عندوش ان ايفي سور ريسبتور نيكوتينيك، يعني المسكارين ما يروحش اللي يلصق في الريسبتور تاع النيكوتين، وكذلك لا نيكوتين النيكوتين هذا كذلك ما ياثرش على ما يروحش كذلك بالنسبه للريسبتور تاع المسكارين. تو لي ريسبتور سواء مسكارينيك او نيكوتينيك يكونوا يا اما عندنا ريسبتور نيكوتينيك يا اما مسكارينيك، ما كانش يعني مشتركين في نفس الوقت، لا في التموضع تاعهم. هذا بالنسبه للريسبتور. الضره واضحه هذه تاع لي ريسبتور نيكوتينيك، هي فقط تكلمنا على السيتياسيون تاعهم الوضعيه تاعهم وين يوجدوا، وقلنا باللي يوجدوا في كل لي نورون بوست غونغليونير سواء سامباتيك ولا باراسامباتيك في الخلايا لي سيلول برودكسيون دورمون اللي موجودين في لا غلوند ميديولو سيرينال، وكذلك في لا بلاك موتريس. الان نهضروا على نتكلموا على لي ريسبتور مسكارينيك. لي ريسبتور مسكارينيك، كي نقول مسكارينيك معناها لي ريسبتور مسكارينيك. في لي ريسبتور مسكارينيك السيتوياسيون تاعهم جايين لي زورغان سيبل، لي زورغان سيبل دو سيستيم نيرفو باراسامباتيك. بالنسبه للريسبتور قلنا نيكوتينيك، حنا رانا نتكلموا على باراسامباتيك قلنا موجودين في الغونغليون وجايين في لي نورون بوست غونغليونير، وفي نفس الوقت موجودين في لي نورون بوست غونغليونير تاع سيستيم سامباتيك كذلك. الان رانا في المسكارينيك، لي ريسبتور مسكارينيك موجودين في توت لي زورغان سيبل. واش الفرق بين النورون والاخر؟ النورون هو الناقل، هو ذاك العصب اللي ينقل. الان رانا لورغان سيبل، اما لي ريسبتور مسكارينيك راح نوجدوهم سور لي زورغان بعد في الاعضاء اللي راح ياثر فيهم النورون، وراح لهم النورون تاع السيستم باراسامباتيك. معناها
لي ريسبتور مسكارينيك راح نلقاهم في تو لي زورغان سيبل دو سيستيم نيرفو باراسامباتيك، ولكن نرجعوا نتفكروا باراسامباتيك كما قلنا المره اللي فاتت نلقاهم كذلك في كالكو سيبل يعني بعض لي زورغان سيبل تاع السيستيم نيرفو سامباتيك اللي استثنيناهم المره اللي فاتت. واش قلنا اللي هما الغلوند سيديروبار ولي فيسو اي لي ميسكل سكوليتيك. يا اخي تكلمنا على هذه الاستثناء هذا. فكذلك لي ريسبتور مسكارينيك التموضع تاعهم لا سيتياسيون تاعهم نلقاوهم في لي زورغان سيبل. الفرق عارفين يا اخي الفرق بين الاورغان سيبل اي النورون في حد ذاته. لي ريسبتور مسكارينيك موجوده في لي زورغان سيبل، النيكوتينيك موجوده في النورون في البوست غونغلونال سواء سامباتيك ولا باراسامباتيك. بالنسبه لي ريسبتور مسكارينيك موجوده في لي زورغان سيبل تاع السيستم نيرفو باراسامباتيك فقط على العموم، لكن كيلكو سيبل بعض لي زورغان سيبل تاع السيستم نيرفو سامباتيك قادرين نلقوا فيهم لي ريسبتور مسكارينيك. وعطينا استثناء هذا اللي هو لي غلوند سيديوريبار ولي ميسكل سكيليتيك اي لي فيسو. نواصل مع لو سيستم نيرفو باراسامباتيك مع لو رول فونكسيونال دو لاسيتيل كولين. Le rôle fonctionnel de l'acétylcholine, l'essentiel, c'est le maintien des grandes fonctions physiologiques, les hormones, le stockage et le maintien, le stockage et l'économie de l'énergie. يعني le rôle تاعو la fonction تاع l'acétylcholine اللي تابعه السيستم باراسامباتيك هي لو ستوكاج، يعني تخزين الطاقة واقتصاد الطاقة في الحالات في اللي يكون فيها لي سيتياسيون اللي يكون فيها الاورغانيزم نوتر. لي سيتياسيون نوتر تاع الاورغانيزم لو رول تاعو الاساسي تاع الستيكولين هو لو مانتيان تاع هاد لي فونكسيون فيزيولوجيك يخلوهم في حاله اعتدال ويستوكي بالستوكاج اي ليكونومي دو لينيرجي. هذا احد الادوار الاساسيه تاع الستيكولين. دوزيام رول ولا دوزيام فونكسيون ولا اكسيون تاع الستيكولين سور كيلكو زورغان اللي نذكروا منهم خاصه لو كور اي لي برونش. لا فوا باسي كنا تكلمنا على لو رول تاع النورادرينالين الى ادرينالين اللي كتابعين السيستم سامباتيك. قلنا باللي السيستم سامباتيك لو رول تاعو كي سيكريتي لنا الادرينالين والنورادرينالين راح تكون عندنا زياده في خفقان القلب اللي يدير لنا تاكيكاردي، يعني اوغمونطاسيون دو لا فريكونس كاردياك. وراح يدير لنا برونكو ديلاتاسيون، معناه يخلي لي برونش بيلمونير اللي تابعين لاباري ريسبيراتوار يتوسعوا. هنا العكس راح يقوم بدور عكسي على النورادرينالين. الاسيتيلكولين واش يدير؟ يبطئ لنا سي لي باتمون كاردياك ويدير لنا براديكاردي. نقولوا براديكاردي معناها خفقان القلب يكون بطيء. ويدير لنا برونكو كونستريكسيون، معناها كاين تقلص في الديامتر في لو قطر تاع لي برونش هادو القصبات الهوائيه راح يضايقوا ويدير لنا برونكو كونستريكسيون معناها تضيق في لي برونش. اذا الاسيتيلكولين راح يدير لنا على لو كور براديكاردي نقصان الخفقان تاعو، وراح يدير لنا على لي برونش برونكو كونستريكسيون. هذا بالنسبه للعضوين اللي ذكرناهم هي لو كور ولي برونش كامثله فقط. ونمروا الى لا فارماكولوجي. هنا اون بارتي تاع الدواء. لا فارماكولوجي تاثيره وبعض الامثله العمليه في واقعنا الطبي من ناحيه الدواء بالنسبه للريسبتور تاع الاسيتيلكولين وتاثيراتهم في الصيدله، جانب الصيدله. عندنا في الجدول امامكم لي ريسبتور سواء نيكوتينيك وعندنا لي ريسبتور مسكارينيك. عندنا اغونيست وعندنا اونتاغونيست. واش معنى اغونيست؟ اغونيست ما هو اللي ما هو المستحث او المفعل، يعني حاجه فيها زياده. معناها في مثلا النيكوتين عندنا في الجدول هنا مع الاسيتيلكولين كي يروح لي ريسبتور نيكوتينيك راح يعطينا استحاثه، راح يعطينا انيفي اغونيست معناها ستيميلاسيون، مستحث مفعل خليها تزيد وتقوى. محفز بالعربيه محفز. لاغونيست محفز في لي ريسبتور نيكوتينيك. نفسها في المسكارينيك. في لي ريسبتور مسكارينيك على حسب الجدول عندنا المسكارين او الاسيتيلكولين او الكارباكول. هادو راح يعطينا ان ايفي
مفعول محفز في لي ريسبتور. اونتاغونيست تاعهم كدواء برودوي فارماسيوتيك موجود في الصيدليه وموجود في المستشفى نستعملوه. عندنا لونتاغونيست يعني المعاكس له راح يثبطهم في اللي في ريسبتور. عندنا الكورار. الكورار هذا دواء يستعمل في التخدير. حنا كي نديروه بنرقدوا المريض نخدروه نديروا كورار. الكورار هذا عنده انيفي اونتاغونيست النيكوتين والاسيتيلكولين في لي ريسبتور نيكوتينيك في جسم الانسان. والاتروبين عنده انيفي اونتاغونيست يعني معاكس مثبط، يعني اونتاغونيست معناه مثبط عكس اغونيست لي ريسبتور مسكارينيك. هذه كمثال فقط باش تقدروا تعرفوا بلي هذا الكلام اللي كنا نقولوا فيه موجود في الواقع ويطبق عمليا في المستشفى. نمروا من الفارماكولوجي الى الانتراكسيون دي سيستيم سامباتيك اي باراسامباتيك. وشنو الانتراكسيون؟ التفاعل تاع الجهازين، يعني السيستيم سامباتيك اي باراسامباتيك. لازم نفهموا باللي السيستيم نيرفو فيجيتاتيف اللي يتكون من السيستيم سامباتيك اي باراسامباتيك مش معناها كل واحد منفصل عن الاخر، لا، كل هادو سيستيم سامباتيك اي باراسامباتيك عندهم دي برونش نورولوجيك، عندهم فروع، عندهم دي نورون يروحوا لنفس الاعضاء. يعني كل عضو من اعضاء الجسم الا ويجيه نورون من بوست غونغلونير من السيستم سامباتيك، ونورون بوست غونغلونير من السيستم باراسامباتيك. معناها يتلقى لي زيفي من طرفين. العمل تاعهم هما زوج على الاعضاء هذو لي زورغان. مثلا كما كنا نقولوا على القلب، واحد يسرع القلب، واحد ينقص خفق القلب، واحد يدير براديكاردي، واحد يدير تاكيكاردي، واحد يدير برونكو ديلاتاسيون على لي برونش بلمونار، واحد يدير برونكو كونستريكسيون. معناها عندهم دي زيفي انتاغونيست. على هذيك نقولوا لي دو سيستيم نون با كو دو زيفيس انتاغونيست. مش معنى هذا انتاغونيست برك، هذه صح كاساس، كذلك الارمونيز يتناغموا ويتجانسوا لاكسيون تاعهم بور ابوتير اون موديلاسيون فين دو لاكتيفيتي اوتونوم. يعني الشغل هنا رانا نقولوا يتعاونوا باه يديروا لنا تشكل وتحور في النشاط تاعهم المستقل. هذا الاوتونوم دقيق جدا هذا العمل. يعني هذا واحد يبطئ في حاله السرعه، واحد يسرع في حاله البطء. هنا هذا اللي في هذا الخدمه هذه نوع من التناغم بين السيستم باراسامباتيك اي سامباتيك باه يخلوا لاكتيفيتي هذه فين بدقه يعملوا مع بعضهم. معظم لا بليبار دي زورغان ريسواف دوبل انيرفاسيون. هنا كل الاغلب تاع لي زورغان الا وعندهم انيرفاسيون جايه من السامباتيك كما كنا نقولوا اي باراسامباتيك في نفس الوقت. ما يدومينيش واحد على الاخر. ان سيستيم برودومين دون احيانا تكون الافضليه الاغلبيه ولا الغلبه تكون لا بريدومينونس تكون سيستيم سامباتيك، واحيانا تكون السامباتيك على حساب لي سيركونستانس دوني، على حسب الوضعيه تاع الاورغانيزم. يكون احيانا اللي فيه الكبير يكون السامباتيك، واحيانا اللي فيه الكبير يكون الباراسامباتيك على حساب الاحتياج تاع الاورغانيزم. اذا احتاج السامباتيك يحتاج يدخل السامباتيك، اذا احتاج الباراسامباتيك يخدموا بتناغم والتفاعل مع بعضهم باه الجسم تاع الانسان يبقى في حاله كما قلنا في البدايه خلاص في حاله الايكيليبر اوميوستازي. هادو قلما يتعاونوا تعاون يعني سينرجيك، يعني قليل وين يكونوا في نفس الوقت يخدموا بطريقه عشوائيه. اللي في انتاغونيست اللي قلناه كما قلنا المره الماضيه في يعطينا امثله على القلب والجهاز العصبي الجهاز التنفسي. اللي في انتاغونيست يظهر قوه في خاصه بارتيكولارمون في لاكتيفيتي تاع القلب سيستم ريسبيراتوار اي ديجيستيف. وش معنى هذا؟ اللي في انتاغونيست معناه التضاد، كاين مفعول تضاد بين السيستم سامباتيك وباراسامباتيك على الاجهزه هذه. ففي القلب السامباتيك قلنا يزيد لنا زياده تاع لا فريكونس كاردياك، الباراسامباتيك ينقص ديمينيسيون دو لاكتيفيتي ديمينيسيون دو لا فريكونس كاردياك. في السيستم ريسبيراتوار السيستم سامباتيك يدير لنا برونكو ديلاتاسيون، السيستم باراسامباتيك راح يدير لنا برونكو كونستريكسيون. وكذلك عندهم ايفي سور لاباراي ديجيستيف. كاين ايفي اخر
يسموه ليفي سينرجيك. ما معنى ليفي سينرجيك؟ هو القوه تاعهم ايفي مضاعف، ويتعاونوا بيديروا ايفي مضاعف وزائد عن الحد، يعني مش متضاد، يعني يتعاونوا باه يكون كاين طاقه اقوى واستطاع اقوى. وهذا نلاحظوه فقط خاصه في لا ريغولاسيون دو لا فونكسيون تاع لي زورغان جينيتو اكسترن، خاصه في لا ريغولاسيون في تنظيم تاع الجهاز التناسلي الخارجي. يكون الدور تاع سامباتيك باراسامباتيك اللي في تاعهم يكون سينرجيك، يعني يتعاونوا كل باه يعطونا طاقه اكبر، عكس اللي في انتاغونيست اللي هما يكون انيفي متضاد، يعني مش ايفي متعاون. هذا اخر ديابو في السيستم نيرفو فيجيتاتيف اللي يتكون من سيستم باراسامباتيك سامباتيك. وان شاء الله تكون الصوره واضحه، وننتظروا منكم انكم تتفاعلوا مع القناه، تشاركوا فيها قوه، وتحاولوا تخلوا زملائكم كذلك يدخلوا فيها. وكل ما كان عدد المشاركين اكبر، كل ما كان عندنا فرصه باه نتفاعلوا معاكم في المباشر، خاصه اذا كان العدد اكثر من 1000. وكل ما درتوا وضغطوا على الزر تاع الاعجاب جام، كل ما يشوفوه ناس اخرين اكثر. وهكذا ان شاء الله نوصلوا الى نتيجه ايجابيه، ونراجعوا مع بعضنا دروس اخرى ان شاء الله في لا فيزيولوجي، ولما لا في المواد الاخرى اللي تقترحوها ان شاء الله في لي كومونتير اللي راح نديروهم لنا ان شاء الله، في نشوفوهم بعد في القناه. وهذا، والسلام عليكم، ودمتم في رعايه الله وحفظه.